صحيت من النوم على صوت بيانو جاي من الشقة اللي جنبي. طبعا انت عارف مين ساكن في الشقة اللي جنبي؟ أحمد. حد يصحيني على أجمل موسيقى بحبها. صحيت من النوم وأنا عندي إحساس بالسعادة غريب، إحساس بالنشوة وإنك مليانة حب للحياة وكل حاجة جميلة فيها. أكني لسه كنت مولودة حالا، كنت لسه عايشة في الحلم اللي كنت بحلمه. كنت بحلم إن أنا واقفة قدام شط بحر كبير لونه أزرق بشكل غريب، والناس في الحلم كانوا بيقولوا إن البحر ده أحلى بحر في الدنيا، وإن اللي بيشوفوه هما السعداء بس، واللي بيشوفوا أحلامه كلها بتتحقق. وفجأة لقيت أحمد جنبي، كنت سعيدة بيه جدا، مسكت إيده وجينا جوه في البحر. كان حلم غريب بس انا حاسه ان انا نفسي انزل اجري في الشارع دلوقتي من كتر السعاده.